يقول الله يرحم جدتي كانت تقول دنيتي حب الحسين ومأتمة، جدتي عدها عقيدة بالحسين وتستعد الخدمة بمحرمة، كانت تلبسني ثواب السواد من يهل الهلال عاشر بالسما، كانت توصيني لا تنسى الحسين اخدمه حاشاه ينسى خادمه. خدني مثال لك، انا خدني مثال، خدني مثال لك، يقول اخدمه وحاشاه ينسى خادمه. كنت شاهدها اذا تطبخ تنوح واحسن صحاد واحسن بنبرة المتألمة تطبخ كلها الجهد عندها قليل بين بين ايدي مولاها تنوي تقدمه. ومنتشب نار الحطب تحت الجذور تذكر بلهفتها نار مخيمة، كنت أشوف دموحها مغرقة الخدود وألم زينب بالمشاعر ترسمه. من تروح المأتم تسير بوقار وبعباية راسها متحشمة، علمتني جدتي حب الحسين والنعم بيها عظيمة معلمة. ماتت ومنها سمعت آخر كلام، ماتت ومنها سمعت آخر كلام، اشفعي لي بالحشر يا فاطمة. ولا غير من الملال والخطباء، أقصد ماتم سيد الشهداء تواسي فاطمة، تنوح مع فاطمة. والله كنت الأول أقول لأمي الله يرحمها الله يرحم أمهاتكم، يما من وين جاية؟ قالت يما جاية مساعدة الزهرة. قالت رايحة أساعد الزهرة. لبسنا السواد ولبست نساؤنا السواد وبنياتنا السواد وصغارنا السواد، وطفل صغير حملك بالبيت يركض بعلم، صاعد الدرج ونازل منه ويمشي بالصالة وبالغرف وصيح حسين حسين حسين. هالضجة كلها على من؟ الضجة على الحسين. يا ابن عم هلا لو محرم ترى غل واستهل وطالب طلبا، يا ابن عمي ونفذ غب عجال جيب لي ثوب أسواد هادي أيام المصاب، تدرب النسوان تلباس ها
هالشغر سود الثياب البسا وادخل الماتم واحتضب عزو الثوى ترى حسين من المدينة شال بجميع الأهل عبغنوها عاد ما يصير البس الزينة اختجل بين الأعباء ترى الزهرة هالليالي لابسة ثياب السواء اسمع سيدنا تجرون من ضلحها تجرون على الأولى قاعدة وسط الماتم والدمع من غايه وحسين وش يا زهرة مرامج في المآتم تنحبين قالت انظر من يسعى عذني على مصيبة حسين ساعدوني في المصيبة واهملوا دمعة العين والشفاعة تصير بيدي وبعلي خير العمل كلها الصراخ على الحسين ما بشجعلك في البيت حق تفهم وتصير لا تلوموني يا شيعة مصابي مصاب فجيع كم شباب بكربلاء لي قضوا كم من رضيع كم يتيم الدوس خال العدو وحدة تضيع أقرأ زينب اللي دوبتني يوم شالاها بجمال لا تقول ما فين يمرو لا تقول ضيعت الأخوة أني مأخودة يا حسين قوة تدري الشمر فيني السواد أقرأ ساطع على بطون التلوى احنا غير احسان ارفع ايدك يا اخوي عاد احنا غير احسان والذنوب جفت غير ثجيل
احنا غير احسان والذنوب هاي جفت السجاد إمامه يقول كل شيء نسيناه لكن في حاجة ما نقدر ننساها أنا ما نكسان راسي لجلد بحصة نادي أدري يا زلزل البيت نكس الراس تدخل زينب مجلسي زين